الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأقوالنا وأفعالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا واحدا بلا مدد وجدد ونصب وغصب في الكمال لا شريك له ولا نذير له ولا وزير له ولا مشير له ولا مثل له ولا مثال له ولا مقارن له ولا مظالم له ولا مصامي له ولا مقابل له ولا مجاور له ولا مناذر له ولا مناذر له ولا مناذر له ولا مزارع له ولا جلد بلد ولد جسد وجده وعظم له لا فارق إلا الله لا مالك إلا الله لا وارث إلا الله لا محبوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مطلوب إلا الله لا مرغوب إلا الله ثم نشهد أن لا غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو ثم نشهد أن لا الرحمن ووحدة الإعلان ووحدة الإتقان ووحدة القرآن بعزة الرحمن ثم نشهد أن سيدنا مؤيدنا مخدومنا ممدومنا معصومنا مقصومنا
بالحسن والسدادة والولاية والحكاية والعناية والهداية واليمانة والإمام، أعلانا وأجلنا وأتقانا وأبهدنا وأرفقنا وأنورنا وأفضلنا وأكبرنا، أحمر أنور أجدر أتفل أوثق أنور أكملنا. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وشفيعنا